سلام البنات، مرحبا بكم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. انا الحمد لله. عندي بزاف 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 ما درتش معاكم لا les lives لا les vidéos، لا يسمى غياب طول شوية والبنات كامل راهم يسقسيو عليا. يعطيكم الصحة وكثر خيركم كامل اللي تعرفوني واللي ما تعرفونيش اللي سقسيتو عليا. سبب الغياب تاعي اني كنت عندي رحله، رحلت للدار جديدة، وهاكم على بالكم هنايا الغربة والجري ال week-end، وساعات يطيح لي خدامه صافي ما نلحقش خلاص. المهم وانايا ندير في غدايا اليوم، يعتبر اول غدا ليا في الدار الجديدة. قلت والله ندير معاكم هذا الفيديو الصغير، منها نطمنكم عليا، منها نشارك معاكم غدايا. كما راكم تشوفوا جاني الفلفل من البلاد راني نقلي فيه، وهنايا حكمت لي على قهوة، راني درت قهوة والفلفل راهو يطيب جهة، الريحة تاع الفلفل شو نقول لكم، الاشتياق للوطن. هنايا راني درت الطماطم والفليفله راها طابت، وجبت الفلفل نتاعي ان شاء الله، ودرت معاه كسره. كي نقولوا الفلفل نقولوا الكسرة مبصه، هذا الرومان تاع البلاد. المهم هنا راني نوجد في الكسرة نتاعي، وكيما راكم تشوفوا راها طيب. ودرت البروكلو، حضرت البروكلو. البنات اللي يحبوا يشوفوا البروكلو راني درتو معاكم شحال من خطره، راه كاين فيديو في الصفحة، راه كاين على قناتي اللي تحب تدخل تشوف الوصفة والطريقة اللي تهتم. هنايا الكسرة جات تقول هي كاطو ما شاء الله، والفلفل راهو مهبلني. واش نقول لكم، راني نهضر malgré اللي كليتو mais بصح مازال. لا هناني درت له شوية تاع زيت زيتون على خاطر حار شوية، وهذيك الكسرة جات تقول هي كاطو، ربي يبارك ما شاء الله، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. وهذه هي، وان شاء الله ساعة على ساعة نعود ندير لكم هكا des vidéos صغار والله. المهم حتى نكمل اموري وراني نرجع لكم ان شاء الله. توحشتكم بزاف، وان شاء الله نتلاقاو في ساعة الخير حباباتي. وهذه هي، الى اللقاء.